السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار حبيباتي الغاليات. جيت وجبت لكم موديلات عيادي بامتياز، قناضر خفيفة ظريفة باردة تاع الفيبران تاع الكتان، هكذا الصيف جاية وجاية السخانة. ما نطولش عليكم المقدمة ونبداو الفيديو باول موديل. شوفوا لي هذا القفطان بعد ما تغسلي هذيك الدواره وتجري وتعملي وتحكمي حاشاك تدوشي الله الله وتلبسي لهم هذا القفطان، ما شاء الله ما شاء الله يا البنات. شوفوا كيفاه تحفة تحفة. شوفوا لي الالوان نتاعو ما شاء الله، جاي في الكرابه البنات الرقيق، روعه روعه، ومعمر هنايا بالعقيق normal، حاجة خفيفة خلاص، وجاي style روعه روعه. شوفوا لي ال bleu نتاعو، شوفوا لي ال blanc cassé نتاعو مع ال grenat او ال brique، روعه روعه يا البنات. عن المقدمة هنايا شوفوا نقدم لكم روعه. شوفوا الوقفة نتاعو كيفاه ما شاء الله البنات. هذا الموديل قدر يكون بناتي، قدر يكون تاع عروسات، تاع مراة عادي، كذلك عراسي، لما لا تقدري تحطيه في مهيبة، في عرس. الناس اللي ما يحبوش يغنجقوا ياسر وما يحبوش يكثروا ويعملوا. شوفي موديل روعه روعه. كذلك جبت هذا الموديل، شوف تحفة تحفة، جاي معمر غير بالستراس كما راكم تشوفوا، والذراعين صغار. جبت هذا الموديل الصيافي بامتياز للعيد، هكذا تفحشي روحك بقنيضره الله الله كيفاه خفيفة مطروزه ما شاء الله، وجاية خفيفة في الشوازات، محلاه باردة روعه روعه. شوفوا كيفاه مطروزه. كذلك جبت للناس اللي يلبسوا مع العائلة العرايس، هكا جبت لكم حاجة شوية ثقيلة. شوفوا كيفاه مطروزه في الرقبة معمره، وفي فوق الشقة الله الله كيفاش مطروزه، والذراعين جايين بالفولار ومفتوحين هنايا، يعني قندوره مميزة جدا ومعمره ب les perles كيما راكم تشوفوا، وموديلاتها والوانها ما شاء الله. شوفوا لي ال rose نتاعها روعه جميلة جدا، ال rose نتاعها شوفوا لي ال rose ديالها كيفاش باهي، موديلات ما شاء الله. البنات اللي ما اشتركتش بالقناة تشترك وتفعل لي الجرس، هكذا يوصلك كل ما هو جديد. اما المشتركات الغاليات ما تبخلوش عليا بال like، ما تبخلونيش، ربي يعيشكم بتعليقاتكم الحلوة ياسر ياسر، فضلا وليس امرا. شوفوا لي الالوان نتاع هذا الموديل روعه، الاسود، ال mauve، ال bleu، يعني ما شاء الله الوان راقية، الوان جميلة جدا. ها هو الاخضر نتاعو روعه البنات. شوفوا la finition، شوفوا الطريقة كيفاش مفصلة. البنات بمناسبة الفصاله اللي تحب تفصل حاجة تحطها لي في التعليقات. كذلك شوفوا لي هذا الموديل الرائع الجميل جدا. شوفوا الطريقة تاع les pinces كيفاش مخيطين البرا يا البنات. شوفوا مليح كيفاش مخيطين les pinces البرا، ومدايرين باش تجي القندوره serrée، تجي على la taille. شوفوا لي الالوان تاعها مطروزه هنايا كما راكم تشوفوا في الرقابة، روعه خفيفة ظريفة بناتي، تاع قعدة تاع عارضه، تجيك حبيبتك، تجيك صاحبتك، تجيك la famille. شوفي تلبسي قندوره هكا بين نساء روعه روعه، زيدك النص يا بنتي. كذلك شوفوا لي هذا الموديل تاني كيفاه معمر غير بالستراس ومعمر بال galon برك. شوفوا لي كيفاه مفصل الرقبة في من الامام ومن الخلف، والذراعين جايين الفراشة كما نقولوا حنايا بطبقتين، طبقه unie كيما القماش وطبقه دخلوها ملونة. موديل ما شاء الله تحفة تحفة. شوفوا لي تاني هذا الموديل بسيط جاي معمر في الرقبة بالطرز، شوفوا كيفاه، والذراعين demi-manche و bombé بال élastique، جاي في الفيبران خفيفة البنات، كيما نقولوا حاشاكم يشرب العرق، تاع قعدة تاع الدار هكا تلبسي قندوره خفيفة ما شاء الله، مخدوم في الفيبران والذراعين في الشوازات ومطروز شوية برك هنايا كما راكم تشوفوا في الرقبة. والموديل روعه يا البنات، شوفوا الوانه ما شاء الله، يخرج هذا الموديل يخرج عليه اي فيبران، يعني ما تشقي ما تحوسي ما والو. شوفي الوانه ما شاء الله، غير على جال القاعدة تاع القماش تخدمي الذراعين. شوفي تحفة الموف نتاعو، شوفوا القاعدة تاع الموف ودارت الاخرى. كذلك جبت لكم هاد الموديلات. كيما راكم تشوفوا راهي صيافي بامتياز. اخترتها لكم باقه هكا على حسب الاذواق نتاعكم، الاذواق تختلف والاذواق كثيرة. جبت لكم هكذا موديلات ما شاء الله باهيه. انا بنات اترككم في رعاية الله وحفظه ونقول لكم سلام.